أهلاً وسهلاً يا أصدقاء، أهلاً بكم في فترة نقرأ ونكتب. هل تتذكرون أنشودة الفترة يا أصدقاء؟ نعم، دعونا نرددها سوياً، ما رأيكم؟ هيا بنا. عيني تنظر عيني تنظر، أذني تسمع أذني تسمع، جلستي مريحة جلستي مريحة، مع المعلمة مع المعلمة. هيا نقرأ هيا نكتب، مع المعلمة مع المعلمة. أستعد للفترة مع المعلمة. أهلا بكم يا أصدقائي. اليوم يا أصدقاء سنستمع إلى صوت حرف جديد، ولكن هذه المرة بطريقة مختلفة. انظروا ماذا لدي هنا. لدي هنا وعاء يوجد به ماء وملون طعام، وعاء يوجد به ماء وملون طعام. وأيضا لدي هنا وعاء مفرغ من الأسفل، مفرغ من الأسفل وأيضا مفرغ من الأعلى. وضعت على هذا الوعاء قفاز مصنوع من البلاستيك، وضعت على هذا الوعاء قفاز مصنوع من البلاستيك. حسناً يا أصدقائي، ما رأيكم الآن ندخل الوعاء المفرغ داخل الماء وننظر ماذا سيحدث؟ حسناً، 1 2 3. انظروا الآن لهذا الوعاء مرة أخرى. حسناً، انظروا الآن، ارتفع الكف إلى الأعلى، ارتفع الكف إلى الأعلى. ماذا تشاهدون الآن يا أصدقائي؟ أي حرف؟ وصوته ماذا؟ صوت هذا الحرف ك ك ك، مثل كف، ك ك مثل كف، مثل كف. حسناً يا أصدقاء، بإمكانكم تجربة هذه التجربة الجميلة في المنزل. هذه الأدوات يا أصدقاء من منزلي. حسناً، والآن لدي لعبة جميلة على الشاشة الذكية، ما رأيكم أن نلعبها سوياً؟ حسناً، هيا بنا يا أصدقاء. انظروا الآن يا أصدقاء ماذا لدي؟ لدي مجموعة من الصور. انظروا هنا، لدي كرسي، ولدي أيضاً كلب، ولدي كرز، ولدي كتاب، ولدي كوب. حسناً، الآن يا أصدقاء سأترك هذه الصور مفتوحة أمامكم لمدة 10 ثوان، بمعنى أن المعلمة ستعد من 1 إلى 10 فقط، ومن ثم سوف أغلق هذه الصور جميعها. هل أنتم جاهزون؟ حسناً، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. والآن سأغلق جميع الصور. حسناً، عليكم تذكر أماكن الصور داخل هذه الصناديق. انظروا، سأختار أي لون الآن؟ سأختار هذا اللون الأخضر الفاتح. ولكن أين صورة الكرز المطابقة لهذه الصورة؟ هل هي هنا أم هنا أم هنا بجانبها؟ ما رأيكم؟ حسناً، سأجرب اللون الزهري. نعم، صحيح، هذا مكانها الصحيح. نعم، هذه صورة كرز. والآن سأختار اللون الأزرق هنا. هذه صورة كلب، ك ك كلب. وأين الصورة المطابقة لها؟ تذكروا معي يا أصدقاء، هل هو اللون
الأزرق الفاتح أم اللون الأحمر؟ سأجرب اللون الأحمر. نعم صحيح، اللون الأحمر. هي الصورة المطابقة لصورة الكلب، كلب. والآن سأختار هذه الصورة. هذه صورة كتاب، كتاب. أين الصورة المطابقة لها؟ أين الصورة المطابقة لها يا أصدقاء؟ هل هي باللون الأخضر أم هنا باللون الأزرق؟ حسناً، ما رأيكم أجرب أن أفتح اللون الأخضر؟ نعم صحيح، أحسنتم يا أصدقاء. هذه الصورة المطابقة لصورة كتاب. والآن يا أصدقاء، أي مربع سأختار؟ هل اللون الأصفر أم اللون البنفسجي أم الزهري أم الأزرق؟ حسناً، ما رأيكم أختار اللون الأصفر؟ يا سلام، انظروا الآن، هذه صورة كرسي، كرسي. ولكن أين الصورة المطابقة لها يا أصدقاء؟ تذكروا معي، تحت أي لون؟ هل اللون البنفسجي أم الأزرق أم الزهري في الأعلى؟ دعوني أجرب اللون البنفسجي. هل هذه الصورة المطابقة يا أصدقاء؟ نعم بالتأكيد، هذه صورة كرسي. والآن تبقى لدي آخر بطاقة. حسناً، سأفتح اللون الأزرق. هذه صورة، هل تتذكرون؟ كوب. والآن أين الصورة المطابقة لها يا أصدقاء؟ بالطبع في الأعلى هنا، داخل اللون الزهري. هذه الصورة المطابقة لها. حسناً يا أصدقاء، هل لاحظتم شيء مشترك بين هذه الصور جميعها؟ أخبروني يا أصدقاء. هذه الصور جميعها تبدأ بنفس الصوت. جميعها تبدأ بنفس الصوت. جميعها تبدأ بنفس الصوت. حرف ماذا؟ أي حرف يا أصدقاء؟ حرف الكاف، وصوته صوته ك. مثل ماذا؟ دعونا نتذكر. مثل ماذا يا أصدقاء؟ مثل ماذا؟ دعونا نتذكر سوياً. مثل كتاب، كوب. وماذا أيضاً؟ كلب، كرسي أيضاً. حسناً يا أصدقاء، والآن لدي بعض الأدوات من منزلي سأريكم إياها تبدأ بنفس الصوت أيضاً. حسناً، هيا بنا يا أصدقاء. حسناً يا أصدقاء، أولاً دعونا نشاهد بطاقة الحرف. بطاقة الحرف، ها هو شكل الحرف. هل تتذكرون شكله؟ رأينا شكل الحرف على الشاشة الذكية. وها هي بطاقة الحرف. هذا حرف كاف. هذا حرف كاف، وصوته ك. صوته ك. مثل ماذا؟ مثل كرة. مثل كرة. لدي هنا كرة. مثل كرة. مثل كوخ. مثل كوخ. كرة. كوخ.
مثل كرسي. ك مثل كرسي. ك مثل كوخ. ك مثل كرسي. ك مثل كرة. والآن يا أصدقاء دعونا نتذكر الصور سوياً. ك مثل ماذا؟ ك مثل كلب. ك مثل كلب. وماذا أيضاً؟ ك مثل كوب. ك مثل كوب. مثل ماذا؟ هل تتذكرون؟ نعم، مثل كتاب. ك كتاب. ك كتاب. ك كوب. ك كرة. ك كوخ. وها هو حرف الك. ك كرسي. ك كلب. ها هو صوت حرف الك. الآن يا أصدقاء دوري أقول الصوت ومن ثم دوركم. حسناً. ك ك ك. والآن دوركم. دعوني أستمع. نعم، ك ك ك. ك مثل كوخ. مثل ماذا أيضاً؟ مثل كعك شهي. ك ك كعك. حسناً يا أصدقاء، ما رأيكم أن نعيد تجربة الكاف؟ سأضع أدواتي جانباً الآن ونعيد هذه التجربة الجميلة. وأضع أيضاً الكتاب والكلب. سأترك الحرف هنا. والآن سأعيد التجربة مرة أخرى. هل تتذكرون يا أصدقاء؟ سنحتاج إلى وعاء يوجد به ماء وملون طعام، ووعاء مفرغ من الأسفل ومن الأعلى، وبعدها سينتفخ هذا الكف. حسناً، 1 2 3. انظروا الآن، ارتفع هذا الكف وانتفخ بالهواء. ك ك كف. ك ك كف. ك ك كف. حسناً يا أصدقاء، والآن انتهت فترتنا. استمتعت بوقتي معكم. أتمنى أن نالت إعجابكم هذه الفقرة. إلى اللقاء يا أصدقاء. إلى اللقاء.